مساء الخير. أنا محمود. حكايتنا النهاردة من داخل جلعة الرجاء الصالح، بالتحديد من مدينة كيب تاون. في بعض الناس بتجهل حقيقة الأساطير، فبعض الناس بتصدق بوجود الجن السواح والعفاريت، والبعض الآخر لا يصدق الأكاذيب دي. لكن في الحقيقة عالم الجن حقيقة مش تخاريف، موجودين معانا وحوالينا في كل مكان وفي أي وقت، حتى وانت بتتفرج على الفيديو. الإنسان مش لازم يصدق كل اللي بيسمعه، بس في بعض الأساطير والحكايات عرفناها وسمعناها من أجدادنا. حتى في الوقت ده في حكايات بنسمعها ومفيش حد يفكر أبدا الحكايات دي حصلت حقيقي ولا لأ، وليه حصل كده وازاي. كل دي هتعرفوه في الحكايات الجاية. بطل حكايتنا النهاردة الحاكم فانو. الأرواح المرعبة فضلت تدور وتلف العالم كله، من أوروبا إلى جنوب إفريقيا. كان في جلعة ساكن فيها حاكم ظالم وغليظ القلب اسمه بيتر جيسبرتي فانو. ساكن في جلعة في مدينة كيب تاون، بالتحديد في جلعة الرجاء الصالح، اللي كانت بتتميز بجمال تصميمها المعماري. الجلعة دي كانت من أفضل القلاع على الأرض، احتلت مركز عالي إنها من أعظم المباني المعمارية القديمة. بس هي النهاردة إيه؟ مكان ساكن فيه الأشباح والجن. حصل فيها كتير من حوادث التعذيب والقسوة والعنف. كان الحاكم الظالم ده فانو كان بيؤمر بتعذيب الجنود داخل القلعة كل يوم، وكان بيجرب فيهم جميع أساليب التعذيب والقسوة، زي المية المغلية والصعق بالكهرباء وغير أساليب كتير بيستخدموها في التعذيب. وكل ما كانت وسيلة التعذيب مؤلمة أكتر والضحية تصرخ أكتر، كان بيستمتع هو وهو بيتفرج عليهم وهم بيتعذبوا. وهنا جاء مصيره من كل هذا. مات في الجلعة اللي ارتكب فيها كل المصايب والتعذيب. ازاي كان بيعمل كده؟ ايه كل الوحشية دي؟ ايها الحاكم الملعون، ما انتهاش به الامر بس انه يجلع عيون الناس وهو بيعذبهم، كمان كان بيقطع جسمهم من غير رحم ويجلع اظافرهم، وكمان كان بيقطع من جسد الضحية اللي بيعذبها ويأكل الكلاب. متخيلين المنظر؟ فظيع، منتهى الوحشية والعنف. في يوم من الأيام قرر الحاكم المختل عقليا ده إنه يصدر فرمان. الفرمان دي كان عبارة عن إيه؟ كان عبارة عن أمر بإعدام كل جنوده، كل الجنود الموجودين في القصر. قرر إن هم يموتوا كلهم مشنوقين من غير ما يسيب ولا واحد فيهم. وهنا حزنت الدولة بالكامل. الحاكم ده ما عدمش واحد ولا اتنين ولا حتى 10، لا، دي عدم آلاف من الجنود. وطول المدة ديت من القتل والشنج والتعذيب محدش شاف وشه خالص، ولا حتى في حد يعرف شكل الحاكم أبدا. وهنا جه دور آخر جندي موجود من الجنود، ماشي في طريقه للموت. وهنا بعد الضابط المكلف بمهمته التخلص من كل الجنود واللي كان محكوم عليه بالشنق، راح للحاكم علشان يعرفه انه اتم المهمة وعدم كل الجنود. هنا كانت المفاجأة. لقى الحاكم ميت، بس كان في حاجة غريبة. الحاكم كان ميت على وشه،
وكان في علامات التعذيب والقتل والرعب اللي كان بيعملها مع الناس، كأنه شاف نفس المصير وتعذب بنفس الطريقة اللي كان بيعذب بها الناس بعد لما رحل إلى العالم الآخر. وهنا جه النصر وعلقت روح الحاكم إلى وقتنا هذا، ويقال إن الناس بتسمع صوت آهات وتعذيب وصراخ خارجة من القلعة، وفضلت روح الحاكم شبح يطارد القلعة ويتجول فيها ويلف فيها شمال ويمين. ويقال أيضا إن الحاكم بيتابع معانا الفيديو ده، وأصدر فرمان ملكي بالإعدام شنقا لكل من شاهد الفيديو ولم يضغط على لايك ولم يشترك في القناة. تصبحوا على خير، تصبحوا على خير.